رمضان كريم. خبروني تحت بال comments شو فطوركم لليوم. ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة لحتى نوصل لأكثر من 1000 مشترك هيدي السنة إن شاء الله. أنا حاطة براسي هيدي السنة بدي أوصل 1000 مشترك، أنا بدي أوصل 1000 مشترك، فحطوا like واشتركوا بالقناة. يلا خلينا. هيدي هي وصلتي من المدرسة، صراحة ميتة تعب، ما عاد فيني، جوعانة وعطشانة وتعبانة ونعسانة. هلا نعس أخف بس إنه كتير تعبانة، فبدي غير وبدي صلي وبدي فرجيكم على شغلة. هلا بس خلص برجع لكم. تركب. خليني اخبركم شيء. هلا اهلي، اتاكد ما في حدا ورا. هلا اهلي عاملين لي مفاجأة عشان عيد المعلم، وانا عامله حالي من الصبح مش عارفه شيء، بس انا عارفه كل شيء. عرفت بسبب 3 اشياء. اول شيء الصبح اختي كانت عم تحكي مع ماما، بتيجي بتقلي انت ليش مبسوطة؟ ليه عم تضحكي؟ سمعتي حكي انا وماما؟ طلعت هيك شو بدي انبسط اذا سمعت حكي هي وماما، يعني اكيد عم يحكوا شيء عني، واليوم عيد المعلم فاكيد عم يعملوا شيء الي. هيك انا حللتها وقلت اكيد يعني بدهم يعملوا. المرة الثانية شكيت، مش شكيت، هي قالت لي اختي هيدي اللي سالتني الصبح اللي مبسوطة، اتخانقت معها الظهر لانه ما كنت بدي اعطيها شيء، وقالت لي انا كنت موصيتك على الكيك ورح امحي ما بدنا نوصيلك. طلعت هيك يعني عن جد كان شكي بمحله، اكيد ماما ما رح تلغي الطلبيه لانه هي ما بدها، فبس انه قالت لي شو بده يصير يعني انا عرفت، بس ما بعرف ضلوا مخبيين ومش قايلين لي انه عن جد رح بيجيبوا، بس انه قالت لي. بس ماما مصرة على انه تخليها مفاجأة مع اني عرفت. الثالثة انا شكيت، مش شكيت، انا سمعتهم عم يحكوا في صهري هو رح يجيب الكيك، فهو رايح سامع هيك همس حكي عم يحكوا بهالموضوع، وانا كنت جوا بالاوضه عم حضر الدروس. بعدين هو راجع ماما بتفتح الشباك بتقله بسرعة خبيه باوضه النوم، فانا كل هيدا الشيء كنت سمعته. بعدين فتحت الباب وقالت له احسن جيت، ايه تعال يلا فوت وهيك. فبس انا كنت سامعه كل شيء، صحيح كانت عم تحكي بصوت واطي بس انه صوتها موصل عادي كنت سامعه. كل إن هلا بالبداية رح تظاهر اني مش عارفه شيء، بس بعدين رح اخبرهم اني كنت عارفه. هيدي ال surprise عملوا لي اياها هلا، بس بالاول كنت عامله حالي عارفه. هلا خليني فرجيكم على الهدايا اللي وصلوني من الطلاب بمناسبة عيد المعلم. اول شيء وصلني هالهدايا هون، وبعدين في عندي وردتين من طالبين بس خليتهم بالمدرسة انه كانوا كتير طوال وكنت حاملة كتير اشياء بايدي. وكمان في قصص وصلتني بالفيديو السابق انا حكيت عنه، فخلينا هلا نفتح اللي معي. اول شي انا حاطة كذا شي ببعضه كمان. في عندي هيدي، خليني بلش بهيدي. okay، في عندي هون قلم contouring، وكمان في عندي قنينة ريحة، هيدي ريحتها حلوة بعرفها بس ناسي شو اسمها. وكمان في عندي كارت كتبت لي فيه شي، اوه like شو كاتبة، I am فاطمة عيديبي grade 4 I love you miss فاطمة. كتبت لي هيدي، شو cute، كتير cute، love فاطمة، I love you more فاطمة. هلا بنروح على الهدية اللي بعدها. كثير متحمسة انا عم بفتحهم لانه ما فتحتهم كلهم بالمدرسة، انه ما كان عندي وقت اني افتح. في عندي هايدي، هايدي حابة شمها، هايدي من ميسم ب grade 2. خلينا نشمها. هيدا مسك اسمه صح؟ اول شي في عندي تعليقة، ليكو التعليقة شو حلوة، cute صح؟ طيب يو wow ريحتها حلوة، thank you ميسم، كثير حلوة. عندي هايدي الشمعة، بعتقد هيدي الشمعة صح؟ هيدي من وحدة اسمها زينب، زينب بلحظ من عائلتي. فايه بعتقد بلا ما فتحت، بعتقد هيدي شمعة، فكمان thank you زينب، كثير حلوة. هيدا الكيس الأساسي بقلبه هيدي ال cadeau. في عندي هون قنينة ريحة، اوه حلوة cute، ريحتها شميتها قبل مرة حد، ريحتها مثل ماء الورد أو ماء الزهر بس على أجمل، يعني زايدين لها كمان خلطات عليها، فالريحة ريحة حلوة هيك ناعمة وورد، عرفتوا كيف؟ هيدي كتير حلوة بس ناسي مين عطاني إياها. على كل حال thank you، كتير حلوة، كتير حبيتها. صح، في هون في عندي رسالة معها، هلا بنعرف مين بعتها. I love you so much. You my love. You are my love. You are my love and my sweet love. Happy Teacher Day. Happy Teacher's Day and you your day after day you be my love and my heart. I love you from Amar to teacher Fatima. Okay، الكتيبة مش كتير ظابطة، بس هيدي من قمر من grade 4. Thank you قمر، كتير حلو، كتير حبيتها. في عندي هيدي ال cadeau، ليكوا شو مبينة ال packaging، هيك مبين حلو. وهون كتبت لي Teacher's Day، Happy Teacher's Day. اذا انتم شايفينها قريبة بعض. Okay، Happy Teacher's Day. فخلينا نشوف مغلفيتها بهيدي. كيف بدي افتحها هلا؟ في عندي هون اول شي ليكم مبينة. على فكرة انا كتير بحب الريح اللي هيك ريحتها فواكه والريحة الهادية الرايقة، فهيدي على رمان مبينة حلوة. 16 كتير على ايدي. حلوة حلوة، حبيت ريحتها كتير حلوة. Wow، هيدي كتير حبيتها. كلهم كمان حلوين، كلهم حبيتهم. وحطيت لي معها كمان déodorant، ريكسونا déodorant. Thank you. بس ناسية، مش ناسية، عن جد نسيت مين اعطاني اياها هيدي، ناسية مين اعطاني اياها. قد ما اعطوني فحطيتهم هول الاغراض وقمتهم كلهم مع بعض، وناسي مين اللي اعطاني هيدي وما اعطاني هيدي، الا الاشخاص اللي كاتبين لي اسمائهم فيها. فعلى كل حال thank you. بنروح على هيدي الهدية. هيدي الهدية من غزل، سميتها لهيدي الريحة. وين هيدي؟ Wow، ريحتها كتير حلوة. أنا شميتها قبل، حاطة كتير ريح فوق إيدي من هين، بس هيدي كتير حلوة. Thank you غزل، ريحة بتجنن. شوفوا لي هيدا ال packaging شو حلو طلع. فأول شي هي حطيت لي هون وردة، هيدي الوردة هي شمعة بعتقد، صح؟ هيدي وردة هون بس شمعة كمان بنفس الوقت. ليكوا شو تغليفها حلو، كتير حلوة. فعندي هون هيدي، عندي هيدي. Oh thank you. مين عطاني هيدي؟ والله ناسية. عطاني يا حدا متذكريته بس هلا نسيته، بس على كل حال thank you، كتير حلوة. هلا بنروح على هيدي الهدية. في عندي هون وردة ومكتوبة تحت happy every day. حبيت هيدي الجملة، happy every day، happy every day. أنا بعلم أختين واثنيناتهم جايبين لي نفس الشيء. Thank you مريم وزينب، thank you مريم and زينب. Okay، هلا في عندي هون الريحة. حلوة حلوة هيدي، هيك بتحسوا fresh، ريحتها fresh. وهلا عندي اخر هديه، هيدي زينب كمان اسمها زينب بلحس، مش ذات البنت هيديك، هن اثنين اسمهم زينب بلحس. كتبت لي هون شكرا معلمتي، معلمتي الغالية، أود أن أشكرك على مجهودك العظيم التي بذلتيه من أجلنا. Oh thank you، كثير حلوة. هون في عنا chocolate. Thank you زينب. الهدايا كانوا كتير حلوين، كتير حبيتهم. هيدي على فكرة أول مرة بفتحهم معكم، فهيدي هي ردة فعل حقيقية لأنه أنا مش فتحيتهم قبل، يعني شفتهم هيك شوي بالمدرسة، يعني إنه فتحت العلبة وشفت شو في بقلبها. فبس هو هن الهدايا بيكونوا وصلوني. بما إنه أنا عم بعمل فيديو الهدايا، في عندي هون هيدي الهدية من لميس and لما grade 1 كمان. خلينا نطلعها. هيدي طلعت انا بفيديو قبل، وحتى في بنت اسمها رندا كمان هدتني هدية مثل هيدي، مثل هيدي، بس اكلت شوكليت. انا صورتهم بالفيديو السابق، فيكم تروحوا تشوفوهم. فبس هو بيكون الهدايا اللي وصلوني بعيد المعلم. بتمنى تكونوا حبيتوني، انا شخصيا كثير حبيتهم وكثير مبسوطة فيهم، وبتشكر كل طالب تذكرني وجاب لي شيء. مثل ما قلت لكم في وردتين كمان بالمدرسة، انا نسيتهم، يعني في طالبين كمان هدوني شغلتين بالمدرسة، بس حطيتهم بالمدرسة. على كل لهون بيكون خلص الفيديو، بتمنى تكونوا حبيتوه واستمتعتوا فيه، واذا حبيتوه ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة. وهلا صار بدي اودعكم واقول لكم bye. انتبهوا ما تنسوا تشتركوا بالقناة، خلونا نوصل لل1000 مشترك قبل نهاية هيدي السنة. بعرف بعد كتير لتنتهي هيدي السنة، بس انا حابة باولها اني يصير 1000 مشترك ان شاء الله. هلا صار بدي اودعكم واقول لكم bye.